መሪሕነት ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ከካይዶ ጽንሐ ገምጋም ኣፈጻጽማ 3 ኣዋርሕ እቲ ውድብን እዋናዊ ኩነታት ትግራይን ኣመልኪቱ መግለጺ ሂቡ። ድሕሪ ጽንተታዊ ኩናት ዕልባት ዘይረኸቡ ምምላስ ተመዛበልቲ ልኡላዊ ግዝኣት ትግራይን መርግጋጽ ፍትሕን ኣመልኪቱ ከም ዝገምገመ ዘፍለጠ ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ ነዚኦም ንምፍታሕ ዝምልከት ኣብ ቀረባ ግዜ ሓድሽ ሰነድ ናብ ህዝቢ ከም ዘቐርብ ሓላፊ ርክብ ህዝቢ እቲ ውድብ ኣይተ ብርሃን ኣጽባህ ይገልጹ። ፖለቲካ ትግራይ ክዕርስ ዘይከኣለ ፖለቲካ ትግራይ ዓቕሙ ክእክስ ዘይከኣለ ቱ ዘሎ ናይ ምዕራብ ትግራይ ኾነታትን ኣብኡ ዘሎ ህዝብናን ዝተፈለየ ማለት መፍትሕ ክረክብ ይከኣለ እቲ ዝተፈናቐለ ህዝቡን ከቢድ መረርቲ 5 ዓመታት ናሕለፈ ስለ ዝርከብ ኣብ ዝቕፅል ኣብ ሓፂር መዓልቲ እቱ ኣብ ምምላስ ግዝኣት ትግራይን ምምላስ ተመዛበልትን ስዱዳትን ዝምልከት ናብ ህዝቢ ዕላው ክገብር ይትሰነድ ማለት እዩ። መዋጽኦ ትግራይ ሕዚ እውን ብዘተን ምርዳእን ብሰላማውን ዲፕሎማስያውን መንገዲ ምዃኑ የርዱ። قوام زي الوقت قوام سالساوين تجري حزون مفتح تجري تبهر أقوى زتن كلهم حيلتات تأنكم مواطع أو تربية زجبر يلي لامن توسخي هيوت توسخي هفتي ثيولع أو زتن أفت بهر أقوى زتن نجرن أنكم مواطع يلي لامن بمسرة سمع سلام بريتوريا منجست فيدرال تمزابلتن جزء حدنة تجري أم مملاس زجبر زول مجوتات نتي أنصلاليو زول حدا زوباون حد كوينات المفتاح ناب تكبر كأطوال لويلهم أي تبرهانا. بوانا نتكن فيدرال منكستي مثال سيوان جزاء تجري من ملات مثال سيوان تجري كتحازي يخلي مسح واحد كتحازي يخلي مزخان حيل كتحازي يخلي حاجة منكستا ومساليو قديتها ونا لو نزينا مفتام قديتها ناي فيدرال منكستو مثل زخانة زي كملسك خلا لو كافتم نجتت كوسدو له نجارات حادث لزخانة نمرس عدلو مخانو زجلس أود بسالساي ويانا تجري زتسدرون استمزابلون زيجاتنا مربطهم كملسون ناي ممرات مصلهم كحلام مقبر سطان محاسن زخل كنتات كفتر صويعهم كم قوام سالساي تجري مرت نمقبر دلوي بودو درجة مرت نخبر دلواتنا يكون بر مملاس جزء حدنا تجري أي تفتمن كلاي مملاس تفنقلتن سداتنون كم تقدم إلى زجلس كون زحلف في 5 عامات مفتح خيرها نزياتهم ناي ممرات مسلمون زعت ناي ممرات مسل ناي زجاتات ناي ممرات مس حاجة منقستها مسلون زعت أسلوب زخنة بخلاي مهنيات زي سالساي متشو زخنة ناي تخنتاتن ناي مرتا إنفراستراكشر ومسرة المعات لبهالون يلوي مرجع بورد حوس مرتا نجبر تخينا قبولنا زلوا منجست لي مسرتنا بتحز للو هنتات تون خالق توسختي دقاوي مهنياتات ولا قريفنا أو تجري مرت أنا مجار أي كالي. أتيود فتحون مسرتاون روحتاتن حطوتاتن تجري بسلام من قدك فتح اللويل كم زأمنا فليتو.